اهلا بكم من جديد اعزائي المشاهدين. ارحب بالاستاذ ناصر بن خليفه العطيه نائب رئيس الاتحاد الدولي للسيارات والدراجات البخاريه. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا بك استاذ ناصر. ده الاسم الحركي طبعا. نعم. الاسم الاصلي فعلا جمال عبد الناصر. والله هي شهاده ميلادي الاولى، هي الاولى اسمي مركب كامل يعني جمال عبد الناصر. فكان والدي عايش هنا ايام كان الاستعمار الانجليزي بقطر، كان من الناس اللي حضروا في مصر هنا وعاشوا في مصر فتره طويله. فاطلق علي اسمي جمال عبد الناصر، اسم مركب كامل يعني. ايام عز القوميه العربيه الحقيقه. كانت الايام العرب كلهم كانوا متوحدين وهيرجعوا باذن الله عز وجل. باذن الله ان شاء الله. يعني فرحان انه رالي الفراعنه بيعود من جديد. والله اكيد يعني تعرف رالي الفراعنه له شهره عالميه وبراند عالمي كبير يعني، وكان ينافس رالي دكار العالمي يعني في قوته. له فتره كان منافس. خاصه في قاره افريقيا هنا. ف يعني براند لا طبيعه خاصه. اولا من ناحيه ان قيمه اسم الفراعنه معطي براند يعني شهره عالميه، مثل تتكلم عن البيبسي كولا ولا الكوكا كولا، براند عالمي كذا. فالفراعنه كان يسوق نفسه بنفسه من قوه اسمه. ففي فتره من الفترات رالي الفراعنه تحول الى اسمه رالي القاهره الدولي او رالي مصر الدولي. ففقد كثير من صحيح من الحضور الاعلامي او الحضور المتسابقين اللي فيه. لكن بعد الاخوان في النادي رجعوا وسموه رالي الفراعنه من جديد، وابتدى ياخذ الرونق ماله من جديد يعني. حسب معلوماتي 29 دولة مشاركين، 4 عرب و25 دولة من مختلف أنحاء العالم فعلا. نعم. طب قول لي يعني ما عندهمش خوف، ما عندهمش قلق؟ أنت عارف كلام كتير على مصر ومصر بعد الثورة، ولا ده بيعكس استقرار الحمد لله ويطمنا كمصريين للمستقبل؟ والله شوف يعني في الواقع أنا الحمد لله يعني تاريخيا يعني كنت أنا من الناس اللي شاركت في رالي الفراعنة في 1992 كمتسابق. كويس. الآن وصلت على المركز الكام؟ والله انقلبت يعني وقتها. قول لي انتوا بتتقلبوا وتقوموا كده؟ انا لما بتفرج انا طبعا ما بحبش اتفرج على سباقات السيارات ولا الدراجات لانه قلبي بيوجعني لما اشوف 50 عربيه بيدخلوا في بعض. لا هي مؤمنه جدا يعني، لان فيها قفص امان داخل وملحوم بالشاصي تبع السياره. فيها 7 أحزمة تقريبا على الكرسي. الكرسي اللي هو موجود كله هو يعتبر مثل الفايبر كلاس من الكربون اللي محمي الجسم كامل. في خوذه، في ملابس، في اشياء للسيفتي، طفايات حريق جوا. فحتى لو السيارة قلبت عدة قلبات يعني المتسابق ما يتحرك من كرسيه. فمستوى السيفتي هذا مبني من خلال يعني تجارب مصانع عالمية عاملينها. طب قول لي الله يقدر يعني في حالات الوفاة اللي بتحصل او الاصابات الخطيرة بيبقى سببها ايه؟ دائما اذا كان المتسابق يعني ما عنده قوة بدنية جاهزة، هنا ما يتحمل الصدمات بشكل كبير، او مثلا ممكن يدخل في غيبوبة في حالة لا قدر الله صار حريق في السيارة. هذا الاشياء اللي الواحد يخاف منها، ان يعني ما يكون فيها مثلا تركيز ذهني قوي من المتسابق انه يعرف يطفي السيارة. بتاخدوا دورات في دي؟ ايه اكيد يعني نعمل تمارين كثيرة يعني، حتى على تبديل الاطارات في وقت الحدث، حتى على طفايات الحريق كيف استخدامها، كيف نرفع لافتة للمتسابق الآخر قد يجي ويصطدم ترفع له في حالة الحادث. في يعني في معايير كثيرة نستند عليها في قول لي ايه الفاول بتاع سباقات السيارات؟ خلينا نخش شويه معاك في التكنيك ده، مهم او بيهم الناس، لان انا عايز استفيد من الحوار ده للسياحه المصريه والاستقرار في مصر ودعوه السياح، وايضا نعرف الناس. انا بس ارجع حق نقطتي الاولى اللي هي بالنسبه لرالي الفراعنه وحضور الناس والمصانع اللي فيه. انا ترأست لجنه الكروس كنتري العالميه اللي في الاتحاد الدولي للسيارات ايضا. كويس. خلاف رئاستي كنائب رئيس الاتحاد الدولي في الدراجات الناريه. 2011 بدايه الثوره كان في تخوف كبير مثل ما تفضلت حضرتك، وكثير من المصانع العالميه والفرق العالميه كانوا يتصلون فيني في اللجنه الاتحاد الدولي ان يا ناصر كيف يعني احنا نروح في مخاطره فاصريت على ان الرالي يبقى في موعده. اصريت. وفي وقت كان وقت في وقت الثوره. فقام الحدث في وقت الثوره. اولا استمراريه ثقه للناس ان السياحه راجعه او النشاطات راجعه. وفي شغله واحده يعني مصر الان تملك الرزنامه الوحيده العالميه
اللي في أجندتها الآن على مستوى العالم من نشاطات رياضية هو رالي الفراعنة كبطولة عالم موجود ولا قيمة كبيرة عالمية. فأنت لو وقفت الرالي لسنة واحدة حيرجع بعد السنة الثانية لازم تعملها كانديديت تأهيلي، فهنا راح تفقد كثير صحيح. من الحضور. فأصرينا أن نعملها. الحمد لله عدى في أيام الثورة في فترة أكتوبر السنة الماضية 2011 نعم. والآن يعني الحمد لله جددنا القبول عند المصانع والمصانع ابتدت تتفاعل وتحضر، وهذا راح يعطي يعني مصداقية ورسائل للعالم أن السياحة راجعة، أن الأمن مستتب بشكل جيد، أن تفاعل المجتمع مع الحدث هذا كبير، وهذا راح يعطي تسويق واقتصاد عالمي بالنسبة لحركة الطيران، للفنادق، للسياحة، للإعلام الخارجي. فهذا الشيء المردود الإعلامي اللي راح يعني أيضا تجني مصر منها. قل لي انطباعات اللاعبين، يعني أبرز الدول اللي كانت مشاركة مين يا كابتن نصر؟ في من فرنسا، في من روسيا، في من بلغاريا، في من إيطاليا، في من أمريكا الجنوبية، كثير دول. في أيضا من الدول العربية الإمارات في متسابقين هم يتصدرون السباق. في من قطر ومن الإمارات كانوا موجودين. نعم. في من مصر في من مصر فريق أيضا 6 فرق من مصر. يعني هاي يعني مصر والسعودية وقطر والإمارات دول 4 دول عربية اللي كانوا مشاركين. في يعني اللي لهم حضور واللي هم نتائج الإماراتيين كانوا هم الإماراتيين. مع أن القطريين كمان مشاهير، يعني ناصر صلاح العطية اللي يعني ناصر فاز برالي دكار السنة الماضية وعنده انجازات كبيرة. بس كان مركز في الرماية. نعم. بس هي المشكلة ان سيارته ما جهزت للحدث هذا. طب قول لي السيارات بتتنقل ازاي؟ يعني السيارات عايزين بس نقرب شوية من المسائل دي او نقرب الجمهور شوية. انت الان تملك بطولتين عالم كويس. داخل نفس الحدث هذا. هي بطولة عالم للدراجات منفصلة وبطولة عالم للسيارات منفصلة اللي هي العربيات دي. فأنت الآن يعني في تصنيف عالمي عندك بطولتين جوا حدث واحد كويس. الآن بطولتين عالم. الدراجات عادة ينطلقون الأول قبل السيارات للسيفتي على أساس أنه يكون في بينهم ساعة وساعة ونص فترة انطلاقة. فمثل ما أنت شايف الدراج يعتمد على الرود بوك اللي احنا نسميه خارطة الطريق. فخارطة الطريق مرتبطة بعجل الدراجة. كل ما تلف عجل الدراجة الورقة تلف معاه ويشوف هو الكيلومترات معاه بالخارطة. السيارة في ملاح يكون جنب المتسابق يقرأ له الجي بي اس على القمر الصناعي ويعطيه الانفورميشن المعلومات. ايضا المنظمين عندك في شركه فرنسيه اللي هي تعمل التراكنج سيستم على القمر الصناعي. تركب على الدراجات والسيارات في حاله السياره انقلبت او تعطلت يعرفوا موقعها وين من القمر الصناعي نفسه. المنظر عند الاهرامات بالنسبه للسياح وحضرتك موجود وانت مصري بنعتبرك نعم. مصري اخونا زينا يعني. الله يخليك. كان شكله عامل ازاي؟ قول لي. كان في ناس اول مره تيجي، في ناس شافته انبهرت، في ناس شافته صعب عليها انه مصر ما بتستفدش من الاعجوبه، اعظم اعجوبه في العالم. والله تعرف هو الان انت يعني للحقيقه مصر الان تملك اكبر حدث عالمي في الراليات الصحراويه. من الاحداث هذه العالميه. المشكله ان في مصر مش عارفين قيمه الحدث، مش عارفين شهرته قد ما العالم عارف شهرته لهم. يا سلام. يعني هم يستمتعون لما يجوا هنا، بالنسبه لهم ادفنتشر، يعني بالنسبه لهم استمتاع في الطبيعه، استكشاف يعني في مناطق مصر، يروحون للواحات البحريه، للفرافره، على حدود ليبيا، على حدود السودان، ويرجعون على البحر الاحمر. فبالنسبه لهم ادفنتشر هذا يعني استكشاف. فكل ما يعدوا على مناطق، يعني هي من اساسيات الراليات الصحراويه ان انت تزور مناطق تعريفيه للبلد. حتى اللي بيكسبش بيبقى كسب، شاف البلد وعرف المعالم. هي سياحة رياضية في النهاية. سياحة رياضية. هذه هي المردود تبعها. كابتن نصر، هل احنا ممكن في مصر عندنا فرص للسياحة الرياضية في السباحة، في الغطس، في الدراجات النارية، في سباقات السيارات؟ ده موجود عندنا متوفر؟ اكيد يعني انت الان محتاج يعني تشوف الرزنامات العالمية اللي ممكن تعود بالمدخول على البلد. ممكن انت تدفع رزنامة قيمتها كبيرة. يعني أنا أعطيك على سبيل المثال في قطر عندنا احنا ندفع 10 مليون دولار في السنة للموتور جي بي اللي هي أكبر بطولة عالم في الدراجات النارية. البلد تدخل في خلالها حوالي من 90 ل 100 مليون دولار. يا سلام. أنت يجي لك 7000 عائلة الموتور جي بي بطولة العالم يخشوا البلد. هاي غير السواح اللي يجوا يشوفوا البطولة. 7000 شخص هذا لو تضربها بحركة طيران، في فنادق، في مطاعم، في خدمات، في ديوتي فري في المطار، في الكاستمز في المطار،
عملنا لها دراسة جدوى احنا ستاتستيك، طلع معانا تقريبا من 90 ل 100 مليون دولار مردودها على البلد بشكل عام يعني. لأن هذا يعتبر حدث مثل هذا يعتبر يعني ناشونال بروجكت، يعتبر مثل ما تقول يعني مشروع قومي. فالمشروع القومي هذا لازم انت تصرف من السياحة، من وزارة السياحة على المشاريع اللي ممكن تدخل على البلد فيها. هي دراسة المشاريع من وزارة السياحة هي اللي راح تعطي مصداقية مع التعاون مع وزارة الرياضة يعني فيها. طب شايف احنا يعني في مصر ينقصنا ايه عشان ننظم ده؟ وهل ابطال العالم حضروا في السباق ده ولا لا؟ كلهم اغلبهم ابطال العالم اللي موجودين يعني، كلهم اسماء كبيره ولامعه. اللي مثل ما تفضلت اللي ينقصنا احنا هنا في مصر ان بس يعني تركيز على الكوره بشكل كبير. احنا محتاج ان نركز ايضا على رياضات اخرى، صحيح، نعطيها حقها يعني. الكوره صح على مستوى العالم هي الرقم واحد، وهي الاشهر الكوره من ناحيه التسويقيه لانها لها قاعده جماهيريه كبيره. لكن من ناحيه الراسماليه رياضه المحركات هي اكبر شركات العالم اللي تملك يعني راس مال. خاصه اعطيك على سبيل المثال اليوم حضرتك ولا اي شخص لاعب سله ولا طايره يملك سياره او يملك دراجه، كلهم دول يعتبرون زباين للاتحادات الدوليه للسيارات. فالاتحاد الدولي للسيارات او الدراجات اغنى من الاتحاد الدولي للكوره من ناحيه الراس مال. مشهوره ليه يعني الامارات بدات تعمل السباق، قطر، البحرين، ليه مش مشهوره؟ يعني الفورمولا بتشتغل اكتر عندكم الموتور هي في قطر، لكنه ليه الرياضات الميكانيكيه مش واخده حظها من الدعايه والشهره؟ يعني انت مثل ما انت شايف حلبة لوسيل الدوليه هذه على التلفزيون اللي كنا نتكلم عنها في قطر، هاي تملك بطوله العالم للموتور جي بي. مثل ما قلنا لك هنا يجي لك تقريبا 7000 شخص من كفرق واعلاميين وكفنيين وتسويقيين. ما هي غير الجمهور اللي يحضر. اذا احنا ما سعينا ان نواكب الدول المتقدمه ونجيب الرزامات اللي موجودة عندهم وندخلها في هنا ونبني ثقافة ليها، ما عمرنا راح يعني نتطلع ان احنا ننوع في الرياضات هذه. الآن المجتمعات صارت متفتحة، عندنا قنوات كثيرة، عندنا إعلام كبير، لها شعبية كبيرة. لكن تعرف مش شعبيتها أكثر ولا الراليات؟ لا الراليات بنوعا ما أكثر. الراليات بس لا، هذه الدراجات يعني تقريبا ما يقارب من 400 إلى 450 مليون مشاهد في الجولة. الفورمولا 1 اللي أكبر فيها شوية توصل لل 800 مليون تقريبا. 700 بتعدي كأس العالم الفورمولا 1 بتناظر كأس العالم. الفورمولا 1 لو تقيس كل سنة في 18 سباق، كل سباق يشاهده 800 مليون. يعني أنت لما تنتظر كأس العالم من 4 سنين ل4 سنين حتشوف الحجم أكبر صح. لكن لو توزع الحجم هذا على 4 سنوات هتلاقي رياضة درجات كثيرة يعني من الناحية الجماهيرية. بالمناسبة مرسيدس ترك شوماخر، والله في الحين هاملتون راح ينشغل. هل ده يعني نذير بان خلاص شوماخر بيعتزل؟ لا اكيد. هو يعني اخطأ في تراجعه عن الاعتزال ولا نتائج؟ هو فتره اعتزل لمده 3 سنوات وبعدين رجع، بس ما حققش نتائج. اي بس هم يكتسبون منه من وراء اسمه كتسويق. الان البطل لما يعتزل في اوروبا تعرف يعني يروج بعدها، يعني يستخدم البطل، بيعيش اكثر. بيعيش يعني هناك. في الدول العربيه البطل لما مثلا يعتزل يكون هنا حط نهايه لحد مسيرته. طب عايزك تشرح لي المنظر اللي قدامي يا استاذ نصر، لانه انا معلش انا يعني هستغلك في الدعايه البلدي في السياحه عشان اوصل الصوره، خاصه ان في 140 اعلامي من كل انحاء العالم بيغطوا ده، وزي ما انت قلت ولا حد حاسس ولا حد بيستضيف ولا حد بيتكلم. فبشكرك ان انت لبيت الدعوه. اشرح لي اللي انا بشوفه قدامي ده وخلوا الصوره على الشاشه يا جماعه لو سمحت. اتفضل. هذا يعني تعرف انت اليوم حدث عالمي، يعني انت محتاج ده حدث عالمي بمعنى الكلمه. حدث عالمي، هذا بطوله عالم هو في الاتحاد الدولي، يعني هي اقوى جوله الان اللي تحت اشراف الاتحاد الدولي في الكروس كانتري اللي هي الراليات الصحراويه الماراثونيه الكبيره. هنا يجي لك انت اتحادين دوليين، دراجات واتحاد دولي سيارات، وكلهم ينزلوا بثقلهم لابطال العالم من الجنبين. فانت هنا في مصر يعني لو تشوف الحضور هذا يعطي الان يعني رسائل كبيره للعالم ان
قيمة رالي الفراعنة الناس تحضر له، لكن محتاج هو مثل ما تفضلت دعاية، بروموشن قبل الحدث هذا بعدة شهور لتنوير المجتمع هنا واتصال المجتمع فيمكن الجانب الإعلامي ينقص شوية من ناحية رياضة المحركات هنا، محتاجة اهتمام شوية، أو تفتح قنوات مثلا لها لجانب يعني حتى لو كانت أسبوعية مثلا بعض النشرات يعني لمدة ساعة. قول لي مشاعر المتسابقين والإعلاميين، هل حد بيجي بأسره؟ يعني هل حد بيجي بأسرته؟ أغلبهم لأنها فرصة يعني يجي مصر يشوف الفراعنة هذه، عنده شيء يعني خرافة ان اتكتب في حياته انه زار القاهرة وزار مصر. احنا يعني تعرف مصر لها قيمة وبراند عالمي، وخاصة اسم الفراعنة يعني لها معنى كبير. انا السنة الماضية كنت باحتفال الاتحاد الدولي للدراجات في البرتغال. اول مشاهدة حطوها قبل تتويج الابطال انطلاقة رالي الفراعنة من مصر. شفت الاهرامات، والله انا حسيت شعر جسمي بقشعر. تمنيت اشوف، يا ريت قلت ان المصريين موجودين يشوفوا الناس كيف اول براند يفتحوا به هو منظر الاهرامات فيها. كانت في البرتغال. كان في البرتغال. كنقد الذات شايف ان احنا مقصرين في حق نفسنا يا استاذ ناصر؟ والله كتير. نعم. طب اديني خريطة، يعني خليني اطلع شوية احس شوية، واحنا عايزين ننتج بلد، عايزين ننتج، مش عايزين نقعد نتكلم كتير، واحنا ما شاء الله بربندات في الكلام يعني. لا ما شاء الله. يعني اديني خريطة عشان ابدا احط، يعني سيبك من كرة القدم، الاهلي والزمالك والتنافس اللي مش جايب همه ده. عايز ابدا احط نفسي على الخريطة بحيث ان انا ابدا اجيب ايرادات، ابدا اجيب دخل البلد بعد كده. هي تعرف محتاجة الان يعني جلسة مثلا او تشكيل لجنة بين وزارة السياحة والرياضة والرئاسة، يكون لان انت تحتاج دعم الدولة ايضا في المصداقية مع الاتحادات الدولية. نعم. شراء الرزنامات العالمية هذه راح تعطي ايضا قيمة للمستقبل، ان انت تبغي تستثمر في البلد هنا والتنويع في النشاطات. بعدين انت هل ده يتطلب مننا احنا مثلا ممكن نجازف ونعمل حلبة زي حلبة لوسيل اللي موجودة في قطر؟ مش صعبة. لا مش صعبة. هل ده هيجيب لنا دخل؟ حلبة لوسيل اذا الارض موجودة هنا، حلبة لوسيل ممكن احنا ابتدينا اول مرة ب65 مليون دولار بنائها، المرافق اللي فيها والتراك اللي فيها، وصلنا بعدين لحوالي 80 مليون دولار. مردودها رجع علينا في خلال 4 سنوات. رجع كامل على مستوى البلد، من يعني حركة سياحة كاملة في البلد يعني. هل في اتحاد عربي للسباقات دي او والله في تشكيل اتحاد عربي، لكن يعني للأسف الاتحاد العربي مر بظروف صعبة، والآن احنا في طور علاج هذا الاتحاد العربي من ناحية المشاكل اللي فيه. ولازم مع العرب لازم يبقى في مشاكل. لازم مش كده سهل ابدا يعني. شيء معتاد عليه يعني، لأن في تنافس على السلطة قبل الفكر في العمل يعني. هذا اي حد ياخذ الرئاسة مش مشكلة. هذه التنافسية دائما يعني شديدة فيها. شايف نجمنا القطري، نجمنا الاماراتي المطوعي ممكن يفوز بالسباق؟ والله هو الحين الاماراتي والفرنسي جون لويس ليشر هم متصدرين بطولة العالم. فالتصدر هذا يعني اكيد ان شاء الله نتمنى للاماراتي ايضا يعني حظوظه لاول مرة انه يعني يفوز برالي الفراعنة، وهي اول حضور له في رالي الفراعنة. فامس جلسنا معه فترة طويلة وشجعناه على اساس انه هو ان شاء الله يعني يطلع. فضل كم مرحلة على يعني حيفضل ان شاء الله 3 ايام. يعني ان شاء الله خلال 3 ايام هذه خليفة ان شاء الله يحاول يحسمها ان شاء الله. ايهما مراحل بتبقى اصعب؟ والله هي المراحل المتوسطة راح تكون، يعني اللي في وسط السباق هذا اللي بين الواحات البحرية والفرافرة راح تكون يعني مراحل صعبة كثير. هل اللي هيفوز بالسباق ده هو اللي هيحسم بطولة العالم؟ تقريبا نوعا ما يعني، بيكون اخر جولة بعدين تبقى في البرتغال. في رالي بولتليجري في البرتغال. كم رالي موجودين؟ بطولة العالم الأجندة اللي عندي أنا في الاتحاد الدولي 3 راليات ماراثونية كبيرة اللي هي الفراعنة وأبو ظبي وقطر. الراليات الأخرى اللي في قارة أفريقيا في قارة أوروبا 5 بس هم اسمهم باها مصقر يعني. الفراعنة لها 50 نقطة، الراليات اللي في أوروبا لها 25 نقطة. فكذا يعني المتسابقين العالميين يضطرون ان يجوا هنا على اساس قيمة النقط اللي موجودة.
استاذ نصر، حسيت بالامن والامان؟ حسيت ان الدنيا حلوه في مصر وزي الفل؟ والله الدنيا حلوه كثيره يعني، واحنا عندنا امل كبير ان يعني ان شاء الله بتكثيف النشاطات هذه الناس تنشغل في الاحداث، في النشاطات، الناس تنشغل في المشاريع هذه، وان شاء الله الامور ترجع طبيعيه. واحنا كلنا امل يعني ان شاء الله ان مصر ترجع تتعافى بشكل سريع ان شاء الله. هل نقدر يعني ننظم حاجه استثنائيه برضه كدعم للسياحه في مصر خلال الفتره المقبله، وده متطلباتها ايه؟ والله تعرف يعني انت محتاج اول شيء يعني اختيار بعض الرزنامات اللي انت محتاجها يعني بين وزاره الرياضه ووزاره السياحه، واتفاق على بعض النشاطات اللي ممكن يعني تخلي الناس تنشد معاها وتفكر في الاستمتاع، لان احنا المشكله نبعد عن جانب الاستمتاع. الامور الرياضه ماخذينها كلها تحديات اكثر من الاستمتاع. هنا العكس، في اوروبا تلاقي الاستمتاع عندهم اكثر من تنافسيه يعني بينهم، وتلاقي علاقتهم كثير حميميه، تلاقي علاقاتهم كثير يعني قريبين لبعض، لكن داخل الحدث داخل السباق فيه تحدي كبير طبعا. بتنتهي التحدي بنهايته كذا باستمتاع وبمباركات من الجميع لبعضهم بعض. طب عايز اسالك، السباقات اللي في التراكات او في الحلبات بتبقى معروفه، الدراجات الناريه، السيارات الفورمولا، لكن دي الجمهور بيتابعها ازاي؟ هي بيتابعها من خلال قنوات، لان في القنوات فقط لا غير، خلال قنوات او زيارته للدول اللي فيها الاحداث هذه. يعني يتابع رزنامات العالمية. ففي قنوات يعني مثل الموتور جي بي اللي في قطر، احنا عندنا حوالي 51 قناة عالمية تنقلها 51 قناة على مستوى العالم كلها. فكل قناة ليها مثلا حدود من الترستيال تبع البث تبعها. هنا يتم توزيع القنوات، والشركة الراعية ايضا اللي عندها البرودكشن، الانتاج التجاري تبع الموتور جي بي عندنا بقطر، يعني مستوى البرودكشن اللي يملكونه 35 مليون دولار قيمته، ما شاء الله. يعني من طيارات هليكوبتر للإعلام، من طيارين، موجود. من عدد كاميرات حوالي 36 كاميرا اتش دي هاي ديفينيشن فيها، من تقريبا اديتنج كامل، من مخرجين، من اوبي فان كامل. فتلاقي يعني مستوى الحدث، ويبثون بث كامل من الحلبة من ساعة من للعالم كله. يعني مش انه يبعثونه لقناة تلفزيونية وقناة تبعث، لا، يبعثون الاب سيجنال، والدول التلفزيونات كلها تاخذ. عندي سؤال وعندي في النهاية تعقيب. سؤالي الأخير، هل وجدتم أي مصاعب في تنظيم السباق؟ لا والله، أنا بالعكس يعني نادي السيارات والسياحة كان نادي الحمد لله نشط كثير، وانا يعني احب اشكر عادل عبد الباغي رئيس نادي السيارات، اللي مع التيم اللي معه كانوا صراحة كثير سلسين في التعامل، كثير يرحبون في الناس، التنظيم كان سهل جدا. الشركة اللي معاهم يتعاملون معها البروموتر الجي في دي، هذول كانوا ايضا محترفين جدا. فالحمد لله يعني هم اثبتوا قدرتهم على اعطاء الخدمات لكل المتسابقين، سواء عن طريق المطار او الجمارك والحدود اللي تدخل منها السيارات. فكانوا صراحة سوبر. نهنيهم ونبارك لهم يعني صراحة. طيب انا بستعبط، انا وقتي خلص، بس الكلمة اللي عايز توجهها من مصر والمصر ايه؟ والله انا اقول يعني يا ريت ان شاء الله نشوف الاحداث الرياضية ان شاء الله ترجع بشكل صحي وسريع، ونتمنى ان شاء الله ان نعطي فرصة ايضا للمسؤولين هنا وللإعلاميين أن هم يقومون بعملهم ودورهم، ونتمنى إن شاء الله المستقبل المبهر لمصر، لأن مصر هي الرائدة في الدول العربية، واللي دائما تكون السباقة لأي أحداث عالمية. أشكرك شكرا جزيلا، وحاسس بمشاعرك. الله يخليك. كل الشكر وكل التحية. شكرا جزيلا ليك.